الوحدة الأولى: التحية والتعارف. الدرس الثالث: التراكيب النحوية. التدريب الأول: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثالين. المثال الأول: هل أنت باكستاني؟ نعم، أنا باكستاني. المثال الثاني: هل أنت باكستانية؟ نعم، أنا باكستانية. التدريب: هل أنت تركي؟ نعم، أنا تركي. هل أنت تركية؟ نعم، أنا تركية. هل أنت مصري؟ نعم، أنا مصري. هل أنت مصرية؟ نعم، أنا مصرية. هل أنت سوري؟ نعم، أنا سوري. هل أنت سورية؟ نعم، أنا سورية. التدريب الثاني: هات جملا كما في المثال. المثال: هذا أخي، هو مدرس. التدريب: هذه أختي، هي مدرسة. هذا صديقي، هو طبيب. هذه صديقتي، هي طبيبة. هذا أخي، هو مهندس. هذه أختي، هي طالبة. التدريب الثالث: تبادل السؤال والجواب مع زميلك كما في المثال. المثال: من أين أنت؟ أنا من باكستان. التدريب: من أين أنت؟ أنا من تركيا. من أين هو؟ هو من سوريا. من أين هي؟ هي من مصر. من أين أنت؟ أنا من باكستان. التدريب الرابع: هات جملا كما في المثال. المثال: اسمي خالد. التدريب: اسمي خليل. اسمي خديجة.
اسمي محمد. اسمي فاطمة. التدريب الخامس. هات جملا كما في المثال. المثال: أنا تركي. أنا من تركيا. التدريب: أنا سورية. أنا من سوريا. أنا مصرية. أنا من مصر. أنا باكستاني. أنا من باكستان. أنا تركية. أنا من تركيا.